برأيك قديش الدخل المناسب اليوم للحياة الكريمة بسوريا؟ هلا اقل من 10 مليون بالشهر ما في، يعني لازم يكون بال 10 مليون وما فوق. 10 مليون وما فوق. طبعا على هلا، اما اذا تغيرت اسعار الدولار والقصص هاي والسوق تغير، يعني بينزل للنص. هلا باستغلال سعر الدولار التجار ما عم بينزلوا، الدولار عم بينزل، التجار عم بتضل مثل ما هي اسعارها، فاجباري بدهم 10 مليون اقل شيء. اما كعائله يعني بدها تعيش على قدها، يعني تحرم حالها من كل شيء، 5 مليون. تمام، يعني انت قصدك حياة اساسيات 5 مليون، بس كماليات؟ إذا بده كماليات بده 5 مليون ثانيين، يعني اذا بده يطلع على المطعم بده يدفع له مليون. قديش اليوم انت عم تدفعهم بسوريا بالشهر؟ انت مسؤول عن عائلة ولا لحالك؟ انا لحالي، وانا جاي زيارة على البلد. وين كنت؟ هلا انا لساتني مقيم بالخليج. بالخليج مقيم. ف يعني عم بصرف انا باليوم مليون اقل شيء. عم تصرف باليوم مليون؟ اقل شيء. يعني هلا تاكسي بروح بيجي 100,000. ايه، فهلا بدي اطلع على حمام السوق، فما بعرف شو سعره، يعني اقل شيء يمكن يكون 50. قديش صار لك كم يوم هون؟ هلا انا لي 10 ايام. بهال10 ايام صار لك صارف 10 مليون يعني؟ لا اكثر. اكثر؟ اكثر، لانه كمان في كماليات وفي طلعه وفي فوتة. والله الامانة صرت صارف 2000 دولار. 2000 دولار ب10 ايام؟ ب10 ايام، بس ماني حارم حالي من شيء، يعني عم زودها. طيب. ايه. وبرأيك أنت عاجبك الوضع هون؟ كيف شفته وقت اللي نزلت؟ سوريا روعة، أحلى من هيك ما في، ناس مبتهجة، ناس رايقة، أمان، ما في خوف. بتطلعي بالبسمة بوجوه الناس، حتى لو في فقر بالبلد، بس الناس متأملة خير، وعلى القرارات اللي هلأ صارت رفع العقوبات، فالناس متأملة كتير خير. وأنا بتمنى إنه لو تطول إجازتي أكثر من شهر، بس ما فينا. هي حدها. فإن شاء الله الله يبعث الخير، وإن شاء الله يا رب ترجع سوريا أحلى من أول. آمين يا رب إن شاء الله. شكرا كثير لك. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك. بشوفتك ومعرفتك.